دنوه على موضوع الحجاب. موضوع الحجاب، هواي هواي يجبرون بناتهم على الحجاب. الحجاب ابدا مو جبر. Okay، صح ستر، okay، ديننا يعني مخصص انه لازم البنية تتحجب بعمر معين، بس انا ما احب ابدا شخص يجبر بنيه على حجاب وهي ما مقتنعة. تمام، انت اليوم لو مثلا اجى شاب بالمواصفات اللي تريديها انت، كخريج، كراتب، كبيت، كامور، قال لك تحجبي؟ ابدا. تحجبي. الحجاب لله مو شخص. البعض ما يشوف ان الحجاب يقلل من جمالهن. بالعكس بالعكس، الحجاب يزيد من الجمال، بس على اقتناعها هي بس. انت جربتي اليوم تحجبي؟ جربت، اني تحجبت. شلون كان شكل الحجاب؟ والله حلو. حلو. بس اني ما كنت قد المسؤوليه، لانه اني اريد منها اتحجب يعني اكون ملتزمة بكل شيء، لان احنا هسه نشوف مجتمعنا اللي لبسن حجاب نص الشعر طالع ومن جوا ضيق. بس تشوفون والدتك بين اختك مو؟ لا، خالتي. خالتك. إيه. وامك محجبات. اي. الله يحفظهم ان شاء الله. الله يسلمك. إيه. ما فكرت تحجبي؟ انا مو فكرت والله. إيه. بس انا اقول لك، لان انا قلت لك انا من اشوف نفسي خلاص مستعدة لاني لهاي الخطوة اريد التزم بالحجاب بس. ربي يحفظ ان شاء الله. الله يسلمك. زين.